حموت. اوه ماي جاد. اخبار علوم، السلام عليكم اصدقائنا، ايش اخباركم؟ ايش علومكم؟ ان شاء الله كلكم بخير. درجة الحرارة اليوم في بريطانيا 37 وبعرق عشان كذا رافعة شعري لاني ما حقدر اصور الفيديو ده كله شعري مفروض. احس عندي عقدة اني ما اقدر اصور وشعري مرفوع، ما اعرف ليش. لما افكر فيها احس انه شيء سخيف، بس قولولي في الكومنتس لو عندكم مانع اني رافع شعري ولا لا. معليش سامحوني، ما نزلت لكم فيديو من شهر، قررت اخذ بريك بسيط. نزلت البحر في بريطانيا. عارفين انه في بحر في بريطانيا؟ ترى انا اول مره اعرف ده الشيء. صورت لكم اشياء للفلوج او حنزلها ان شاء الله في المستقبل، فلو تبوا تشوفوا قولوا لي في الكومنتس. بعدين لما رجعت قررت اركز في الرياضه شويه. هذا الشيء هوبي بالنسبه لي، الصحه والرياضه والفتنس وكذا، فقولوا لي في الكومنتس لو تبغوا دي المعلومات. قبل ما نتكلم في موضوع الفيديو حبيت اشكركم كتير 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 على المشاهدات في اخر فيديو. هذه اعلى فيوز جاتنا في الفلوجز من يوم ما رجعنا بدأنا تاني دي السنة، فشكرا شكرا شكرا. مرة انبسطت انكم استمتعتوا معايا، تفاعلتوا معايا، سويتوا سبسكرايب وكذا. هاي ويلكم. في اخر فيديو سألتوني اسئلة مرة كتيرة عن البيوت في لندن، الاسعار وكذا، فان شاء الله ححاول اجاوب كل الاسئلة وخليكم معايا. حتى لو ما انتم ناويين تشتروا بيت في بريطانيا ممكن تستفيدوا من المعلومات. يعني بصفة عامة حتكلم عن شراء البيوت في بريطانيا، هل أفضل إنك تشتري بيت أو تستأجر بيت، كيف أنا قدرت أشتري هذه الشقة في لندن. في آخر فيديو قلت لكم عن شيء اسمه Help to Buy. هذا النظام جاء من الحكومة البريطانية عشان تساعد الناس تشتري بيوت في لندن وفي بريطانيا. طبعا هذا ما يطبق على الطلاب. كثير منكم تحسبوني بدرس هنا، بس أنا مقيمة هنا في بريطانيا لي 21 سنة في البلد، ما أدري ليش كل فيديو لازم اقول هذه المعلومه برضو الناس ما يعرفوا. فلو انتم مقيمين في بريطانيا هذا الشيء انصحكم انكم تبحثوا عنه، بس اتوقع انكم نسبه صغيره من المشاهدين، فما حتكلم كثير عن هذا الموضوع. وقت ما اقول لكم عن سعر هذه الشقه وكم دفعت وكذا حدخل في ذا الموضوع اكثر، بس خلينا نبدا بالاساس. اوكي طيب، لو انت طالبه وتبغي تشتري بيت او شقه في بريطانيا ايش تسوي؟ طبعا فيكم تشتروا الشقه او البيت بكاش لو عندكم الفلوس. ماني توكس، يعني تقدروا تشتروا اي شيء تبغوه. طيب هذا اوبشن 1 كاش. اوبشن 2 انكم تستلفوا من البنك. لو انتم مقيمين في بريطانيا او لو انتم بريطانيين هذا الشيء مره اسهل بالنسبه لكم، بس في اوبشنز برضو للطلاب، وطبعا في اوبشنز للناس اللي ما هم ساكنين في البلد وكذا، بس انا ماني بروفيشنال ما ابيع مورجات، فماني متاكده بالضبط بالتفاصيل، بس برضو طبعا احط لكم كذا لينك في الديسكربشن لو تبوا تبحثوا زياده عن هذا الموضوع. اللي اعرفه انه في شيء اسمه سبيشالست مورجج. طبعا كلمه مورجج معناته السلف اللي بتاخذوه من البنك عشان تشتروا بيت، تسددوه كل شهر، وطبعا لو ما قدرتوا تسددوه البنك ياخذوا البيت. بس عشان نكون في نفس الصفحه، اوكي قررنا نبغى نشتري شقه ولا بيت في بريطانيا، لما نطلع مورجج لما نكلم بنك وكذا. حلو، بس في حسابات كثيرة لازم نفكر فيها قبل ما بس نقرر نشتري بيت. ما هي مسألة سهلة زي كذا الصراحة للأسف. أول شيء طبعا في الديبوزيت. أفرضوا تبي تشتروا بيت ب100,000 باوند، والصراحة يعني ما حتلاقوا أي شيء قريب من لندن ل100,000 باوند، لازم تروحوا مرة بعيد. بس خلينا نقول إنه الشقة قيمتها 100,000 باوند. البنك حيطلب منك ديبوزيت 15% 20%. اتوقع انه بالنسبه للسبيشالست مورجج الديبوزيت دائما اللي يطلبوه البنك حيكون اعلى، عشان هم بياخذوا ريسك اكبر بيسلفوا لطالب او واحد مو ساكن في بريطانيا وكذا. خلينا نفرض انه الديبوزيت 20%، معناته طبعا حتحتاجوا 20,000 باوند ديبوزيت كاش ماني. على فكره الباوند بحوالي 5 ريال اتوقع، فانتوا احسبوا الصراحه ما فيها كل شيء احسب لكم. طبعا بالذات في هذا الزمن وقت كورونا ما حد عارف ايش حيصير في الاقتصاد، البنوك حيطلبوا ديبوزيت اعلى. ليش؟ لانه لو سعر البيت نزل البنك لسه عندهم الكاش. فافرضوا لا سمح الله صارت مشكله كبيره في الاقتصاد، ما قدرت اسدد ديوني حقت المورجج، البنك يقدر يرجع ياخذ البيت. بس المشكله لو هذه المصيبه صارت مع 20,000 نفر، كل واحد مو قادر يسدد بيته وكل البيوت اخذتها البنوك، يطيح سعر البيت. ولو البنك بس اخذ منك مثلا 5% ديبوزيت، ديك الساعه البنك جدا خسران. وطبعا هذا اللي صار في الاقتصاد في عام 2007 2008، فاكيد حين البنوك ما حيسلفوا بس اي احد فلوس، وحيحاولوا يتاكدوا انه ما يخسروا وياخذوا ديبوزيت اعلى. وخلوا بالكم يعني ترى اسعار البيوت في لندن نص مليون، مليونين باوند، شيء مجنون الصراحه. فممكن يكون لازم عندكم 100,000 200,000 باوند بس للديبوزيت. يعني لو قعدت 10 سنين في بيت اهلي ما اظن ححوش هذه الفلوس.
في بعض الناس عندها 100,000، عندها 200,000 باوند، ما شاء الله عليكم، مبروك. هذه الفلوس دحين عندكم في البنك كاش ماني ليكويد، يعني تقدروا تسووا بيها اي شيء في الحياة. لو وجدتوا صعوبة في اي شيء في حياتكم، عندكم مبلغ كبير تعتمدوا عليه ويكون سيفتي بالنسبة لكم، سيفتي نت. في النهاية شراء البيوت استثمار، حتى لو اشتريتوا بيت او شقة في موقع رهيب بسعر كويس، كل دي الاشياء ما في شيء في الحياة مضمون. يعني في يوم وليلة صارت مصيبة كورونا وأسعار البيوت نزلت، هذه الفلوس انتوا بتضحوا بيها. طبعا الاستثمار في البيوت بالذات في لندن يعتبر سيف أكتر من مثلا الأسهم ولا شيء زي كذا، بس برضو في النهاية في خطورة، في ريسك. وزي ما قلنا هذه الفلوس موجودة في البنك، أي وقت تحتاجوها عندكم هي. لو حطيتوها في بيت أو شقة ما تقدروا تسووا بيها شيء. وأكيد يمدينا نبيع البيت ونرجع الفلوس، بس زي ما قلت لكم ممكن نخسر، ممكن ما نكسب. يعني لو اضطريتوا تبيعوا البيت في هذه الفترة عشان احتجتوا الكاش، ممكن هتكونوا خسرانين عشان مصيبة كورونا. الاستثمار مو شيء يطلع فلوس في يوم وليلة، نسبة الربح حتزيد كل ما الوقت يزيد. هذا نمبر 1 في أي شيء في الاستثمار. يعني لو بستثمر في أسهم، في بيوت، أي شيء في الحياة، لو مرت 20 سنة الغالب اني حربح. بس لو فكرت اني بشتري بيت وببيعه بعد سنة ولا سنتين، مو شرط اني حكسب اي شيء. وصح ممكن الانسان يوفر لما ما بيدفع ايجار، وايجار لندن برضو شيء جدا غالي، بس الفرق انه في مبالغ حتدفعوها لما تشتروا بيت ما حتحتاجوا تخافوا عليها لو استأجرتوا. مثلا اول شيء قلنا طبعا الديبوزيت، هذا مبلغ جدا كبير اصلا. ثاني شيء في شيء اسمه ستامب ديوتي، هذه ضرائب لازم انتوا تدفعوها لما تشتروا بيت. على مبلغ البيت كله اظن ممكن تدفعوا 2 ولا 3%. تخيلوا يعني انا بشتري بيت وبدفع عليه ضرائب، واللي يبيع البيت بيدفع على الربح ضرائب. هذا البلد في اي طريقة حتطلع منكم الفلوس، بدفع ضرائب تخرج من راتبي قبل ما اشوف الفلوس اصلا. اوكي خلصنا من ستامب ديوتي، بعدين فكروا في الفرش. انا اكتشفت انه الفرش غالي، بالذات لو تبوا شيء هاي كواليتي، وانا فرشت 52 متر مربع. يعني افرضوا لو اشتريتوا بيت كبير هتتعبوا في الفرش، بالذات انه الفرش في بريطانيا كتير منه مستورد، يعني ما عندنا مصانع فرش هنا، فحتكون الاسعار برضو اغلى كمان. اوكي عندنا الديبوزيت، عندنا ستامب ديوتي، عندنا الفرش. فوق كل ده لو اي شيء انخرب في البيت ولا في الشقة عليكم انكم تصلحوه. يعني مثلا لو بتستأجروا بيت وماكينة الغسيل اتكسرت، اللاندلورد اللي بيأجر البيت عليه انه يصلح لكم هذه الاشياء. لو بيتك عليك انك تصلح كل شيء. فوق كل ده لو اشتريت شقة في شيء اسمه سيرفيس تشارج، هذا مبلغ بتدفعه صيانة المبنى. يعني مثلا اللي يكنس السيب، سكيورتي على الباب. وكمان طبعا لا تنسوا انكم لما بتستلفوا من البنك ما هو بس كده يعني شيء حلو رهيب طيب يبقى يديك فلوس عشان يساعدك في حياتك ويباك تفرح. البنك بزنس في النهاية، هو بيكسب منك على طريق الانترست. يعني مثلا لو استلفت 100,000 باوند كل شهر، حتسدد مو بس 100,000، برضو حتسدد فوقها الانترست مثلا 2% على المبلغ كله. والبنك أذكياء، اوكي، عارفين انك يمديك تبيع البيت مثلا بعد 5 سنين وما حتدفع انترست على الباقي لما وقت ما تسدد على طول. فالمبلغ في البداية معظمه حيكون انترست، يعني كمان ما بتسدد الدين بس بتسدد الانترست. يعني مثلا لو بتدفع 400 في الشهر على المورجج، نص هذا المبلغ ممكن بيروح للبنك ونصه بيسدد الدين. فبرضه هذه هرجة صراحة. كل ما تسدد أكتر وأسرع الانترست اللي بتدفعه يصير أقل. ففي النهاية ممكن لو أنت بتدرس ل4 سنين واشتريت بيت حتدفع نفس الشيء اللي دفعته لو كنت بس مستأجر، وفلوس الديبوزيت المبلغ ده الكبير يقعد لك في البنك وقت ما تحتاجه. بس انتوا قرروا على كيفكم في النهاية. اكيد هذا بس نظام بريطانيا، صراحة ما اعرف اي شيء عن نظام السعودية، بس اتوقع انه في امريكا تقريبا نفس الشيء اللي بقول لكم هو. بس طبعا في النهاية الاستثمار في البيوت شيء ممكن يكون جدا مفيد. فعلا في ناس بيكسبوا كثير من البيوت بس بيسووها بالطريقة الصح. انا بالنسبة لي في 3 اسباب انك تشتري بيت. اول شيء انه هذا البيت اللي حتعيش فيه للابد حياتك كلها. طبعا في النهاية لو اشتريت البيت اللي تبي تعيش فيه أفضل بالنسبة لك تسدد البيت في النهاية يصير بيتك بدل ما تستأجر لطول حياتك. عشان كمان لا ننسى إنه الإيجار يزيد كل سنة كل ما البلد تغلى. ثاني شيء إنك ناوي تعيش فيه لفترة مرة طويلة وضامن إنه على الأقل ترجع لك فلوسك أو ممكن كمان تربح منه. ثالث شيء إنك تبي تشتري بيت عشان تأجره، عشان طبعا فلوس المستأجر حتغطي تكاليف البنك كل الاشياء. وطبعا كل ما الموقع يكون افضل كل ما مبلغ الايجار حيكون اعلى، بس طبعا
الشقة حتكون أغلى. أوكي دحين وصلنا لموضوع هذه الشقة، كيف اشتريتها، كم المبلغ اللي دفعته وكل شيء، وإيش نويت لها في المستقبل، وإيش الخطة حقتي. طبعا الواحد يقدر يخطط بس ما حد يعرف إيش حيصير. أوكي زي ما قلت لكم أنا بشتغل في البلد، عايشة في البلد، مقيمة هنا، فكان يمديني إني استخدم هذا الشيء اللي اسمه help to buy. النظام يقول إني أقدر أشتري جزء من الشقة وأدفع إيجار على الجزء اللي ما أملكه، وكل ما احوش فلوس زيادة او يزيد راتبي مثلا والبنك يسلفوني فلوس زيادة اقدر اشتري جزء تاني من الشقة الين ما اوصل 100%، او اقدر بس ابيع جزئي لو مثلا ابى انقل او بشتري بيت ابى اخرج من لندن. ففي ابريل 2019 اشتريت 30% من هذه الشقة، و70% من الشقة بدفع عليها ايجار. يعني في شركات هي حقتهم الشقق والمباني، فالشيء اللي ما املكه بدفع للشركة إيجار عليه. كنت ناوية أشتري الشقة اللي جنبي بالضبط، أصغر من دي بكتير، وما هي غرفة يعني استوديو، يعني غرفة واحدة كبيرة، الصالة والغرفة النوم والمطبخ كلها في غرفة واحدة. بس في النهاية أهلي الله يسعدهم قالوا لي حيساعدوني في الديبوزيت عشان يمديني أشتري الغرفة الواحدة بدل ما اشتري استوديو، عشان في الاستثمار استوديو قيمته ما يزيد زي ال1 بدروم ولا 2 بدروم. اوكي فعارفه ايش بتفكروا. جانا كل اللي دوبي قلتيه ما يطبق على القرار اللي اتخذتيه مع دي الشقه. طبعا انا في النهايه مو بس بدفع مورجج وبسدد دين ودفعت ديبوزيت، برضه فوق وبدفع ايجار، وكمان بدفع سيرفيس تشارج، او كمان لو شيء انخرب يعتبر علي والفرش انا اشتريته، فطبعا دفعت مبلغ كبير عشان اعيش هنا. بس لا تخافوا انه عندي بلان. أول شيء هذه الشقة في زون 1، يعني قيمة دي الشقة بحوالي نص مليون، شوية أكتر من نص مليون باوند. الشقق اللي حولاني كلها جديدة وفي مباني أفخم شوية طبعا من ده المبنى، بس قيمتها بمليون، مليون ونص، فالسعر لوسط البلد يعتبر جدا ممتاز. والناس في نفس المنطقة بيستأجروا شقق غرفة واحدة بحوالي 2000 باوند ولا 2000 باوند ونص كمان في الشهر. يعني المبلغ اللي أنا بدفعه أقل بكتير من 2500 باوند في الشهر. بالنسبة لي بوفر مرة كتير إني يمديني أعيش في دي المنطقة بنص الإيجار اللي بيدفعوه الناس، وفي نفس الوقت من المبلغ اللي بدفعه شهريا يرجع لي عشان بسدده في مورجج. وفي شيء تاني مهم جدا بالنسبة لي الناس ما يفكروا فيه. صح من أول شرحت لكم إني اشتريت هذه الشقة عشان يمديني أكون قريبة من وسط البلد، قريبة من مكتبي، من بيوت صحباتي وكل دي الأشياء. بس اتخذت هذا القرار مو بس للمتعة. صح يعني الواحد لما يكون في ذا السن يبي يستمتع في حياته، بس في شيء تاني برضو عملت حسابه. في شيء اسمه opportunity cost، يعني ايش قيمة وقتي بالساعة وايش حستفيد لو زودت الساعات الفاضية اللي في حياتي. مثلا لما كنت عايشة في وست لندن وبشتغل في ايست لندن كنت بركب قطار 3 ساعات في اليوم، يعني روحة ساعة ونص وراجعة ساعة ونص، يعني 5 أيام في الأسبوع بركب قطار ل15 ساعة. ولو مثلا بشتغل 20 يوم في الشهر بقضي 60 ساعة رايحة وجاية في القطار. أفرضوا إني بشتغل 40 ساعة في الأسبوع، يعني أسبوع ونص من اللي بشتغله بقضيه في القطار. فمثلا لما نقلت هنا اقدر اوصل الشغل اركب الباص في 15 دقيقة، يعني روحة ورجعة 30 دقيقة في اليوم، قولوا 3 ساعات في الاسبوع، بدل ما اكون 3 ساعات في اليوم 3 ساعات في الاسبوع. افرضوا في الساعة الشركة بتديني 20 باوند مثلا، يعني كأني في الشهر بأخسر 1200 باوند بس رايحة وجاية في القطار. طبعا هذه بس ساعات بقضيها أنا كذا كذا حتعدي، ومو شرط أسوي بيها شيء مفيد. الفكرة إنه في opportunity، في فرصة إنه لو رجعت لي هذه الساعات أقدر أسوي بيها شيء مفيد، بالذات لو أنا عندي قناة في اليوتيوب مثلا، وكل ما يكون عندي وقت فاضي زيادة كل ما أقدر أنزل فيديوهات وأعدلها وكذا، كل ما حكسب من الوقت اللي رجع لي. في نفس الوقت ممكن بس أنام زيادة، وهذا الشيء له قيمة برضو. مو كل شيء بس عن الفلوس. طيب بس طبعا المشكلة انه هذه الشقة غرفة نوم واحدة بس وتعتبر صغيرة، يعني ما اقدر اعيش فيها للابد. وحلمي حاليا في حياتي اني اشتري دي الشقة كلها، يعني 100% تكون حقتي، حتى لو استلفت من البنك، بس يوم ما تكون حقتي 100% يمديني اجرها. فزي ما قلنا سعر الايجار في دي المنطقة جدا عالي، فان شاء الله اقدر استفيد من ده الشيء في المستقبل. حلمي في الحياة شيء اسمه passive income، يعني فلوس بتدخل لكم بدون ما تسووا ولا شيء. اقدر اسافر البرازيل وجاد الشقة بيدخل في جيبي. واقدر اقضي وقتي في الاشياء اللي تبسطني، يعني هذه الفيديوهات، الرياضة، الكتب، الله. طبعا كل ما تدعموني، كل ما تحطوا لي لايك، تسووا سبسكرايب وتتفرجوا الفيديو كامل، كل ما بتساعدوني اوصل لحلمي، فشكرا كثير على دعمكم.
I appreciate you, I love you guys. وإن شاء الله لو أنتم معايا حنوصل لذا الهدف. وبس وصلنا لنهاية الفيديو. أكيد عندكم أسئلة تانية فاسألوني في الكومنتس وإن شاء الله ححاول أساعدكم. ترى عندي تصوير فلوجز كتير لسه ما عدلته، بس إن شاء الله أعدله وأنزل لكم هو. ترى أنا دائما باخدكم معايا بس لسه ما نزلت لكم الفيديوهات، بس إن شاء الله حتشوفوني قريب. يلا باي.